ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. النهارده هعمل معاكم غدا يوم الجمعه، اتمنى انتوا تجربوه بطريقتي. شايفين بقى محشي ممبار فراخ، اتمنى تجربوه. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس، ويلا ندخل على الطريقه والمقادير. شايفين بقى جمال الممبار عامل ازاي، ولا المحشي؟ النهارده غدانا بقى بتاع يوم الجمعه ان شاء الله. هنعمل ايه؟ هنعمل محشي كرنب زي ما انتم شايفين كده، انا مقطعاه. شايفين بقى كل حاجه جاهزه معايا. ممبار برضو موصله كويس متنضف. شايفين بقى نضفت الممبار عامله ازاي. هحتاج بقى ايه؟ هنعمل برضو مع بعض فراخ. انا هعملها مسلوقه المره دي على اساس ان انا محتاجه الشوربه بتاعتها اسقها في المحشي. فهنعمل ايه بقى؟ ده الرز بقى زي ما انتم شايفينه كده موصله كويس، والصلصه بتاعتنا انا عملتها. اهي اهي. هنزل ايه بقى بالصلصه بتاعتنا كده، الصلصه الجميله دي. انا عملت كذا مره الصلصه بتاعت المحشي معاكم بقى على الحصري. فدلوقتي ايه بقى، انا عشان بس اختصار الفيديو وما اطولش عليكم فيه، فكده زي ما انتم شايفين كده انا هحط زيت. بقللها البصله برضو. انزل كده زي ما انتم شايفين كده. وده برضو الخضرة بتاعتنا شبت بقدونس وكزبرة، وبرضو مقطعة بصل ني فيها زي ما انتم شايفين كده. انا بحب بدي تستعيلي خالص للمحشي بتاعي. اهو زي ما انتم شايفين كده انا خلصت كده بتاعنا. هبدأ ان انا احشي بس قدامكم حاجة بس. شايفين بقى صباع المحشي عامل ازاي. شايفين هحشيلكوا برضو واحدة ممبار. هو حشو الممبار على حسب كل واحد يعني.
انا بحشيه كده زي ما انتم شايفين كده. اهم حاجه في الممبار بتاعنا ان انت ما تزحمهوش، يعني تكوني سايبه في الممبار بروح كده الرز يروح ويجي. شايفه ازاي؟ يلا بينا بقى نحط الفراخ تتسلق. دي لورا ومسمار وقرفه، بصل، نقطع البصل كده، طماطم برضو، بحب احط الطماطم على الفراخ قوي زي ما انتم شايفين كده. كل حاجه مقطعها كبيره، جزر، فلفل اسمر زي ما انتم شايفين كده، وملح، احطها بس كده من غير ميه ومن غير اي حاجه، تنزل الميه بتاعتها وتشربها، وبعدين ازودها ميه عشان انا هحتاج الشوربه. شايفين بقى انا خلصت الكميه اللي انا عايزاها هي الحله. هبدا ان انا ايه، اجيب بس الكبشه بتاعتي كده، بس ايه بقى، حاجه كمان بس. شايفين بقى، هحطه بقى على البوتاجاز يتشرب الشوربه بتاعته، ونشوف بقى نعمل ايه. شايفين بقى يا جماعه المحشي عامل ازاي، والفراخ والممبار. اتمنى تجربوه بالطريقه دي، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس. دمتم في رعايه الله وامنه، واستنونا في فيديو جديد.